نمشيو au deuxième point. Donc, le deuxième point, quelle forme peut prendre la rémunération? شنو هما les formes أو الأشكال اللي كياخدها la rémunération. Donc, هنايا بالنسبة le salaire ou la rémunération بصفة عامة عندها plusieurs formes, mais le forme le plus utilisé c'est le salaire كيكون إما en espèces ou là en nature. Le salaire en espèces نقدا ولا le salaire en nature عينة ماشي فلوس. وكاين الحاله ديال لي بوربوار غادي نشوفوا لا سيتوياسيون سي لي كا اكسبسيونيل. Et dans les deux formes qu'on peut prendre la rémunération, il peut être soit en argent soit en nature. نشوفوا شنو هو la différence بيناتهم. En principe le salaire est payé en espèces ou bien et en nature en même temps. Autrefois, le paiement de salaire en nature était fréquent dans les professions agricoles et artisanales, fourniture de nourriture, logement, etc. يعني هاد لا فورم ديال السالير اللي كتسمى اون ناتور يعني كان كيتستعمل في القطاع الفلاحي ولا في القطاع ديال الصناعه التقليديه. يعني سيتادير بان لا بيرسون il travaille اون كونتر بارتي ديال هاد لو ترافاي كيعطيه الماكله ديالته، يعني مقابلو في الماكله ديالته وفي السكن ديالو اكسيتيرا. يعني ما كيعطيهش الفلوس. مي اكسيولمون ما بقاش يعني هاد لا فورم. يعني اكسيولمون شكون دابا اللي كيخدم مقابل يعني هاد المواد هنايا ديال اون ناتور. دابا لا بليبار حتى دابا المسكين دابا كيطلب الصدقه، كتقول ليه نعطيك الخبز ولا شي حاجه كيقول لك لا بغيت الفلوس. سافي دير بانه la contrepartie اللي هو le plus utilisé actuellement c'est le salaire en espèces يعني الأجور نقدا. Donc aujourd'hui le paiement de salaire en nature est beaucoup plus rare et ne concerne que certaines activités liées à l'agriculture, la restauration. Ces deux formes de salaire peut bien entendre être combinées. يعني هنايا بالنسبة actuellement يعني بعض القطاعات دابا كيكون يعني هاد لي دو سالير كومبيني، سيتادير كتكون واحد لابارتي اون اسبيس وواحد لابارتي كتكون اون ناتور. مثال دونك لي زافونتاج اون ناتور اللي كتعطى مثلا لا بليبار ديال لي سالاري اللي خدام مثلا في الشركه كيعطيوه مثلا 40000 ريال، دونك 2000 درهم يعني اون ناتور اللي هي اون ارجون، و لو ريست مثلا كيعطيوه الدار، كيعطيوه مثلا فواتور دو سيرفيس، كيعطيوه مثلا جميع الحاجيات ديالو اللي هي الاساسيه. دونك مقابل هذا الشيء هنايا سافي دير بانه الترافاي il touche deux types de salaire اللي هو le salaire soit en espèces soit le salaire en nature. لو كا دو بوربوار، كلمة بوربوار هنايا يعني اللي كنسمي حنا القهوة. دونك هنايا يعني سؤال يعني او ممكن نفتح واحد القوس هنايا لهاد الحالة ديال البوربوار، واش داخلة في الرشوة ولا لا. Le pourboire sont des sommes d'argent versées par les clients ou salariés en contact direct avec la clientèle. يعني سورتو مثلا في المقاهي، في لي ريستورون، في بعض القطاعات اللي هي كيكون فيها لو سالاري اون كونتاكت ديريكت مع لي كليون، ممكن يستفد من هاد لي بوربوار هنايا. وهاد البوربوار راه من حقه هنايا ياخدها، ولكن بشرط ما يطلبهاش. الا كيطلبها يعني راه داخله في الرشوه، ما كيطلبهاش يعني تعطات على حساب مثلا حريه ديال الشخص اللي هو الكليان. دونك يعني الا تعطات راه يعني من حقه يعطيها له، دونك راه ما داخلاش يعني راه ستان بوربوار هذاك. Ils sont fréquemment utilisés dans des professions de la restauration, de l'hôtellerie et de la coiffure. وزيد قطاعات اخرين اللي فيهم هاد لي بوربوار بزاف. Les pourboires peuvent être prélevés sur les notes des clients par le biais d'un pourcentage. يعني هاد البوربوار هنايا ممكن يدار على حسب لي نوت ديال الكليان بواحد النسبه المئويه. سيرفيس كومبري، دونك سيرفيس كومبري اي ريميس فولونتيرمون ا لومبلويور. يعني في هذه الحاله ممكن مثلا ان سالاري اللي خدام مثلا في المقهى اللي هو اون كونتاكت ديريكت مع الكليان ممكن يجمع في ذاك لي بوربوار واحد لا سوم دو لارجون. اذا اش كنلاحظوا داك لا سوم دو لارجون ممكن يكون ان نوتر سالاريي معاهم مثلا في داك في داك لو ريستورون خدام لداخل، هو ما عندوش داك لو كونتاكت ديريكت مع الكليون. ولكن الى جينا
مثلا اللي كيدير لاطاش اكثر من داكشي هو اللي هذاك اللي كاين لداخل، هو ما كيستافدش من هذا لو بوربوار. اذا اش كنلاحظوا هنايا كتكون واحد النوع ديال لا ديسكريميناسيون اونتر لي سالاري، ها واحد il touche دي بوربوار واحد ما كاين. اذا هنايا باش ما نطيحوش في البروبليم وباش ما يكونش لا ديسكريميناسيون اونتر لي زوفريي، اش يمكن يدير الباترون؟ كيجمع داك لو بوربوار، من بعد كيدير لا ديستريبيسيون ديالو يعني سو فورم يعني واحد البورسونتاج بين لي زوفريي ديالو. اذا اي رومي فولونتيرمون على لومبلويور سوا ديريكتومون سوا انديريكتومون. دونك وكاين عاوتاني بالنسبه للناس اللي كيعطيو البورفوار، كاين اللي كيعطيه ديريكتومون لو سالاري، كاين اللي كيعطيه سوا انديريكتومون كيعطيه الباترون. دونك على حساب، دونك يعني بالنسبه للقطاعات هنا كتختلفوا. pourboire remis aux salariés puis centralisé par l'employeur. Ce dernier est tenu de redistribuer intégralement بالكامل، ماشي ياخذوا عاوتاني يعطيهم واحد لابارتي. Ces sommes sont au personnel intéressé، وكيعطيو الناس اللي هما انتريسي بهاد لي ليمون. La troisième partie, qu'en est-il du paiement de la rémunération? C'est-à-dire شنو هما les modalités donc de paiement ديال les salaires de la rémunération. Partant du caractère alimentaire de la rémunération, le législateur n'a pas laissé le paiement à la discrétion de l'employeur. Et on a précisé les modalités de paiement et on a déterminé des preuves. يعني c'est-à-dire ملي كتخلص ملي كدير la rémunération لا بدا المشرع المغربي يعني ما خلاش يعني داك لا ريمينيراسيون على حساب لا ليبرتي كما بغى يعني لو باترون، مي فيها بعض لي موداليتي، يعني بعض المراحل اللي هي قانونيه اللي خصها تحترم. من بين هاد لي موداليتي tout employeur est indiqué par l'affichage de la date. يعني هنايا لومبلويور خصو يديزيني لا دات، النهار فاش غيتخلص، لو جور اي لور. يعني c'est-à-dire la date, le jour et l'heure, et le lieu de chaque paye, et le cas échéant. Donc des versements des acomptes. يعني خصو ينديكي في واحد طابلون دافيشاج يحدد التاريخ واليوم والساعة والمكان وكيفاش غتخلص يعني هاد الفلوس هنا، واش اسبيس ولا بار فيرسمون ولا بار فيرمون ولا سا ديبون. Donc l'affichage doit être opposé de façon apparente et conservé au bon état de lisibilité. دونك يعني هاد لافيشاج خصو يكون باين بوضوح وتحط وغادي يوصل يعني تو لي زانتيريسي. Les agents chargés de l'inspection du travail sont habilités à assister au paiement des salaires et des acomptes. يعني الناس اللي مكلفين بالتفتيشيه ديال الشغل راه حتى هما يعني خصو يتعيط ليهم يحضروا في داك لو مومون ديال الخلاص. دونك سديدير خصو يشرفوا على هاد العمليه هنايا، دونك يعرفوا شنو كاين. Troisièmement, le paiement doit, sauf en cas de force majeure, commencer à l'heure indiquée et affiché prévu et être terminé au plus tard 30 minutes après l'heure fixée pour la fin de travail de salarié. C'est-à-dire يعني خصو يتحدد الوقت، ملي غيتحدد الوقت خصو يتكومونسا نيت في الوقت اللي هي المحدد الا ما كايناش فورس ماجور، وخصو يتسالى يعني في الوقت، ماشي دير ليهم الوقت، وخصو يدار يعني في النهار ديال الخدمه، يعني فيكسي على فان دو ترافاي دو سالاري. يعني في النهايه مثلا غادي نديرو العشيه مثلا بحال الناس اللي كيخدموا بلا سومين، كيخدموا لا سيمين كامله حتى مثلا حتى السبت، وعندهم الحد مثلا كونجي، يعني ماشي كونجي مي روبو ابدومادير. اذا العشيه ديال السبت مثلا خصك كتخلصوه بلا سيمين، العشيه ديال السبت خصك تخلصهم يعني داك نص ساعه قبل ما يمشيو، يعني غتاخدها ماشي تعيط لهم نهار الحد هما راه هما في الراحه وتعيط لهم باش تخلصهم نهار الحد، لا. البريمير لي موداليتي دونك لو بيمون، دونك عندنا ثلاثه ديال لي موداليتي هنا، دونك اللي هما ا ريسبكتي لا بيريوديسيتي دي سالير، وعندنا لو ليو دو بيمون، وعندنا البروف دو بيمون.
وهادو ثلاثه ديال الحوايج اللي هما مهمين اساسيين. اش كنقصدوا لا بيريوديسيتي، c'est-à-dire le patron de l'entreprise donc خاص يحترم يعني داك المده ديال لو سالير. دونك سيتادير واش غادي تخلصوا مثلا بلا سومين ولا بالكنزه ولا بار موا، يعني خصك تفيكسيها، ماشي بارفوا سيمانه بارفوا نهار بارفوا مثلا شهرين بارفوا كاع ما تخلصوش. يعني داك لا بيريوديسيتي يعني لي بيريود دو بايمون ماشي ما كايناش داك لا بيريوديسيتي. اذا لو سالير donc sera payé à des intervalles réguliers pendant du grade des qualifications du salarié على حسب الجراد الكاليفيكاسيون ديال لي سالاري، حيت كاينين لي سالاري اللي هما لي زوفريي ولا اللي كيخدموا مثلا بالكنزه ولا بلا سومين ولا بالنهار سا ديبون. salaire à l'heure ولا à la journée ولا à la semaine à la quinzaine au mois à la tâche ou bien au pourboire. اذا خصك تحدد يعني هاد لي ليمون. Le lieu de paiement, le salaire est payé au domicile de l'employeur, au siège de l'entreprise ou sur le lieu de travail. Donc, mais actuellement, donc, il compte par versement. يعني كيتفيرساو ليه ولا الفيرمون. Donc, كيتفيرساو ليه في الكونت ديالو اللي هو spécial. L'employeur ne peut organiser la paie de son personnel le jour de repos hebdomadaire. ما يمكنش مثلا يفيكسي النهار فاش غادي تخلص ولا المكان فاش غادي تخلص النهار ديال الراحه الاسبوعيه، نهار الحد فاش غادي يريحوا هما غادي يمشيو يتخلصوا. وحتى المكان ماشي المكان هو لو سياج ديال لونتربريز ماشي شي بلاصه اخرى. البروف دو بايمون وهذه اللي كتهمنا حنايا في الدومين ديال الكونطابيليتي. البروف دو بايمون سافي دير الوسائل باش كتخلص هنايا سافي دير توثيق، خصنا نوثقوا داك العمليه ديال البايمون. Généralement, on parle de ce qu'on appelle les bulletins de paye ou là, les fiches de paye. L'employeur est tenu d'avoir un livre de paye, c'est-à-dire un livre de paye pour l'inspecteur de travail qui peut vérifier à tout moment. يعني كيدار ليفر دو باي وكيتعطى المفتشيه ديال الشغل على حسب الطلب ديالو باش يفيريفي واش الباترون ولا لونتربريز كتحترم يعني البنود ديال المدونه ديال الشغل. L'employeur est tenu de livrer aux salariés un bulletin de paye ou les fiches de paye sur laquelle figurent les décomptes du salarié. من خلاله كيعطي les détails ديال le salarié. Le montant, la rémunération nette effectivement reçue par le salarié ainsi la date de la remise du bulletin. والتاريخ فاش غادي يدار تعطى لها البلتان. وبطبيعة الحال هاد لي ديكومون غيصلحوا لنا بور لو تريتمون كونطابل، يعني باش نسجلوا في لا كونطابيليتي لا باي خاصنا الليفر دو باي ولا البلتان دو باي. Les autres éléments اللي هما les preuves de paiement. شنو هما الوثائق باش كنعرفوا بان كاين البيمون ولا لا. La législation de travail a prévu des moyens spécifiques en la matière qui sont la carte de travail بطاقة ديال الشغل. دونك كما كتعرفوا في لا كارت دو ترافاي كيكون فيها واحد الطابلو يعني في الفيرسون ديال لا كارت. دونك ابارتين من هاد الفيرسون كيكوشي يعني الا خلصتي كيكوشي عليك. À défaut d'un contrat de travail écrit ou une lettre d'engagement, l'employeur est tenu de livrer une carte de travail à chaque salarié. يعني أي واحد خدام داخل l'entreprise خصو يعطيه هاد البطاقة ديال العمل. Le bulletin de paie ضروري sa délivrance au salarié est imposée par la loi. القانون كيفرض على l'entreprise باش تعطي le bulletin de paie. C'est un document comportant un certain nombre de mentions qui permet de renseigner le salaire sur les modalités du calcul de sa rémunération, de la période de travail, les primes, déductions, etc. يعني هذا البيلتان دو بي هي واحد الوثيقة ولا واحد دوكيومون اللي فيها واحد مجموعة ديال المعلومات اللي كيتعرف عليهم لو سالاري، كيعطي لي ديتاي سو كون ابيل تصيفو يعني الطريقة ديال الخلاص كيفاش تحسبات لي سالير، المدة ديال العمل، لي بريم، الخصومات، لي ديدكسيون، أي حاجة داخلة في يعني في الباي ديالو. Livre de paye ou bien carnet de paye est un registre qui est obligatoirement tenu dans chaque entreprise. يعني واحد registre c'est un document, c'est un tableau
et il doit reproduire proprement par ordre de date de toutes les mentions portées sur le bulletin de paie. يعني كيجمع جميع المعلومات، يعني هذا البلتان دو باي كيجمع هذا الليفر دو باي ولا هذا الكارني دو باي كيجمع جميع المعلومات اللي كتكون في البلتان دو باي ديال تو les employés de l'entreprise, يعني tous les salariés de l'entreprise. Il doit être présenté sur leur demande aux inspecteurs de travail. يعني ضروري على l'entreprise ديرو، ولكن هنايا باش تعطيه الانسبكتور دو ترافاي، تعطيه المفتشيه ديال الشغل على حسب الطلب ديالها. الا بغاتها هي تكونترولي راه من حق لونتربريز، ولكن خصو يدار، يعني كيدار سيت دوكومون انترن اوبليغاتوارمون خصو يدار، وكيتمنح وكيتعطى الانسبكتور دو ترافاي سولون لور دوموند اي سو de la Caisse nationale de sécurité sociale وتا الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. الا باغينا يعني هاد لو ليفر دو باي يعني راه خاص يتمنح ليهم يعني هاد لي ديتاي يعني. Et enfin, le dernier document, c'est reçu pour solde de tout compte. Un reçu pour solde de tout compte, le salarié, donc en cas de la démission ou là, donc de ce qu'on appelle la résiliation de contrat, suite à le reçu qui est le reçu pour solde de tout compte. Donc le salarié ou bien un démissionnaire doit signer un reçu de tout solde. يعني كتسمى تصفية الحسابات. إذا voilà بالنسبة لهاد la première partie.